حاج ابراهيم ايه يا حاج ابراهيم؟ انا سمعت شو انت بتقول ايه؟ انا بهزر معاك يا حاج ابراهيم. امال ايه بفتح على اللي انت بتقوله؟ والله بهزر معاك، انت خدت الموضوع بجد ليه كده؟ عيل مجنون ومهبوط صحيح. مش حاجه يا حاج ابراهيم، اتفضل اتفضل يا حاج ابراهيم. عيل مجنون. رايح على فين يا حجاز؟ انت مالك يا دبور؟ انا مالي؟ ارجع يد كده وكلمني راجل لراجل. عايز ايه يا دبور؟ مفيش حد هيعدي من على السكه دي النهارده. وانت قد الكلام ده يا دبور؟ قد الكلام ده؟ وحد يجري بلاش لعب العيال بتاعك ده. يالا وسع كده يا دبور عديني. وسع؟ طب والله هضربك على دماغك، اطير لك ودانك يا حجاز. والله العظيم ابويا احنا في دماغك يا دبور. وسع يا دبور. ده بس يا حجاز، انا بضحك معاك يا حجاز. ضحك معايا ايه؟ اوقات الشمس كده بتقوم لاسعه دماغ الواحد ما بيعرفش هو بيقول ايه. انا بقول كده برضه. لا عدي يا حجاز، عدي يا حجاز. اوعى كده. صباحتك زي وشك يا حجاز. وقف يد عندك يالا. انت عايز ايه يا عم الحاج؟